حجية ايش انا عندي عندك؟ زوجي متوفي صار له 5 سنين، ينطوني تقاعد، طلع لي تقاعد 800. من ال 800 سووهم 750. يابا ليش؟ قالوا نقص 50 للحشد. ومن ذاك اليوم لهاليوم نوب سووني 600. يابا ليش؟ يقولوا لي عندك ولد، ما عندك ولد بلغ وشيلي. يابا رحت شلت، رحت جبت الولد، قالوا لي الولد طالب يدرس، قلت لهم يابا طالب يدرس، جبت الولد غيبته من المدرسة وديته ساحة الوثبه للتقاعد العامه. يابا هذا الكتاب وهو الولد يدرس طالب يعني مدرسة. هاي من بعد 4 سنوات يصير راتبك 300 على هالحكي، كل ساعة مقطعين. اي، يوميا يقطعوني. اخير شيء كان يقول لي جيبي الولد، اذا هو طالب جيبي لي كتاب. جبت له طالب بانما هو كتاب، لان يقول لي لا والله هذا بصف ثالث متوسط، الا يصير برابع اعدادي يلا يرجع له الراتب. يابا ليش؟ يعني انا عندي هذا طفل يتيم ويريد له كوم ودواء، ومن ال 800 سووني 600 الف، ليش؟ الله يقبل، محمد يقبل، ليش يعني؟ كل شهر يقصون. والله ما حد كل يقبلها. شهر يقصون. ما حد يقبلها. يعني هم يقبلوها عليهم؟ ما يقبلوها. راتب بس اذا ينزل اي مسؤول بيهم، اذا ينزل 200 الف صح يسوي لو مشكله. لا؟ صح لو لا؟ البرلمان والله يقوم ما يقعد. العيشة صعبه، مواد غذائية ودواء وحال الضيم حالنا. والله بس انا معينة لهم، والله العظيم بس على التقاعد عايشين، كفيلك محمد، بس على التقاعد بالقران. الله يكون بعونكم. يعني شو نسوي احنا؟ ليش هيك يقطعون؟ يعني لما قلت المدير خلي يجون يقابلوني، ولما نجي نقابلك تقول لا والله روحوا قابلوا ست. نتمنى صوتك ينسمع، نتمنى صوتك ينسمع. ليش؟ حرام حلال يعني؟ الله هو يكون العباد يقبل لو ذاك لو ما حد ذاك يقبل. يقبلون. ما حد يقبل. 600 الف كل شهرين يقبلون، الله يقبلها عليهم. ما حد يقبل. اخوي توفى. ومطلوب من محل زيادة بالفروقات مليون. لا ادفع، ما حدا يستلمه. يقول عندي شهادة وفاه، جبت لهم هذه، يقول لا اريد جيب جديده. ارادوا شو اسمها هاي، صوره قيد، ورحت على يعني انت دا تدفع ديون للدوله. وما دا يستلمونها. يعني شنو الدولة ما تريدون؟ ظاهر يعني مكتفية دار التقاعد وما تريد فلوس. يعني بعدين تحكي وياه، يعني تحكي وياك بنفرس، يعني مو ماكو حاله، دمروني. هاي وين؟ بمكتب المدير؟ انا هذول الموظفين كلهم. كل الموظفين؟ كل الموظفين، ما اسمه كلها هذه وكلها رشاوي، كلها رشاوي؟ رشاوي طبعا، كلها رشاوي. هذا حكي كبير، هذا طبعاً. رشاوي اكو. بعد يقولون احنا عندنا ارقام تليفون الشكاوى ونزاهه ماكو كذب. ومكتب مفتش. ماكو الحكي هذا. ليش هاي المعاملة كاملة اشوفها دا تسدد، دا تسدد يستلمونها. يابا استلم فلوس مليون، تطلب لها فلوسكم، روح جيب لنا فلان شيء فلان شيء، عقدوها عليه، تبهذلت تبهذلت تبهذل، ما صايرة. اجي من الراشديه، من الراشديه ما اجي هنا وارجع بدون نتيجة. زين بهذلوني، ماكو دار حقي، ماكو دائرة نهائيا.